بأي آلاء ربك كذب الإنسان؟ الباري عدد الآلاء بالرحمن. الله. بأي آلاء ربك كذب الإنسان؟ الباري عدد الآلاء بالرحمن. حلو. وما مذكور بيها كلمة الميدان، ولا مذكور بيها وقفة الخوان. حلو. ولا مذكور بيها اللي ينقتل عطشان. الما يلقى هذني يقول عن عباس. ايه، اظن عباس ما مذكور بالقرآن. الله الله. الما يلقى هذني يقول عن عباس. اظن عباس ما مذكور بالقرآن. بس انا اشوفه صورته بحسبان. شلون؟ اشوفه صورته الياقوت والمرجان. واشوفن بجزء الاحسان بالاحسان. الله. الاحسان الى الاحسان فعلا. واشوفن سيفله بكل من عليها فان. الله الله الله. اشوفن صورته بياقوت وبمرجان. الله. واشوفن بجزء الاحسان بالاحسان. واشوفن سيفله بكل من عليها فان. واشوف الناس يم المرحب يشبهون، لأن بيها ثلاث آيات للميزان. الله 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 الله. حلو. أشوف الناس يمه اي المرحب يشبهون. نعم. لأن بيها ثلاث آيات للميزان. بأي آلاء وقفة شرف للعباس، قدم للأخوة دروس بالمجان. الله الله. وتشوف رسومه تمعن بالقرآن، تمعن وتشوف رسومه. الله الله. أحسنت أحسنت. اي سيدنا.